المحذوف الذي خُطب بالخطاب. من الخطأ أن تقول قل يا محمد، لأن الله سبحانه وتعالى لم يخاطب نبيه صلى الله عليه وسلم باسمه المجرد أبدا. فمن الخطأ أن تقول قل يا محمد، بل تقول قل يا نبينا، قل لهم يا رسولنا، قل سأتلو أي سأقرأ عليكم منه أي من خبر ذي القرنين ذكرا أي قرآنا، لن أجيبكم بشيء من عندي وإنما سأتلو عليكم منه ذكرا أي قرآنا أنزله الله علي وأوحاه إلي. فإذا كان الجواب من الله سبحانه وتعالى فلا شك أنه أحسن الجواب، وإذا كان القول من الله سبحانه وتعالى فلا شك أنه أصدق القول. وقد استفتح الله تبارك وتعالى القصة الأولى في السورة الكريمة، قصة أصحاب الكهف، بقوله نحن نقص عليك نبأهم بالحق. فحين يقول الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم قل سأتلو عليكم منه ذكرا، أي سأنبئكم عن أخباره بالقرآن الذي أوحاه الله تعالى إليه، فهو خبر صدق لا يقبل التكذيب ولا يقبل الشك أبدا. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. ودائما نقول أن من هدي القرآن الكريم في القصص أنه لا يعنى بالأزمنة ولا بالأمكنة ولا بأسماء الأشخاص، كما لا يعنى بالأحداث والوقائع ولا يتتبعها تتبعا. فالقرآن ليس كتاب تاريخ، وإنما القرآن يقص علينا من القصص ما فيه الذكرى والعبرة والعظة. ولذلك قال قل سأتلو عليكم منه ذكرا، فإن ذكر الأزمنة والأمكنة وأسماء الأشخاص لا يترتب عليه كثير فائدة، والقرآن يريد بما يقصه على الناس من أحسن القصص أن يأخذوا من هذا القصص الدروس والعبر والعظات والفوائد. ولذلك قال الله تبارك وتعالى في خاتمة سورة يوسف التي سماها أحسن القصص لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إذن من هو ذو القرنين؟ ما اسمه؟ ما نسبه؟ ما حسبه؟ ما الزمان الذي عاش فيه؟ أين عاش على وجه الأرض؟ كل هذه الأشياء سكت عنها ربنا سبحانه وتعالى ولم يخبر بها نبيه صلى الله عليه وسلم لقلة الفائدة المترتبة عليها. فلماذا لقب بذي القرنين؟ أيضا ذكر المفسرون في ذلك أقوالا كثيرة، وكثرتها تدل على اضطرابها لعدم وجود دليل صحيح يثبت ما سر هذا اللقب لذي القرنين. هل كان ذو القرنين نبيا أم كان عبدا صالحا؟ ذهب البعض إلى أن ذا القرنين كان نبيا، ومما استدلوا به على نبوته قول الله تبارك وتعالى إنا مكنا له في الأرض. قالوا والتمكين يكون للدين ويكون في الدنيا، وأجل نعم الله سبحانه وتعالى الدينية هي النبوة، فقوله تعالى إنا مكنا له في الأرض يدل على نبوته. وكذلك استدلوا على نبوته بقول الله تبارك وتعالى قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قالوا الله سبحانه وتعالى كلمه، قال قلنا يا ذا القرنين، فهذا الكلام من الله له يدل على نبوته. والحقيقة أن هذه الأقوال ليست في القوة كالأدلة التي استدللنا بها على نبوة الخضر عليه السلام. أما الدليل الأول وهو التمكين في الأرض، فالتمكين في الأرض لا يكون للأنبياء وحدهم، بل يكون للأنبياء وأتباعهم من عباد الله المؤمنين الصالحين.
ولذلك قال الله تعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. فالتمكين في الدين لا يكون للأنبياء وحدهم، وإنما يكون للأنبياء وأتباعهم المؤمنين عباد الله الصالحين. فلا يصلح هذا الدليل للاستدلال به على نبوة ذي القرنين. وأما الدليل الثاني وهو قول الله تبارك وتعالى له: قلنا يا ذا القرنين، فإن هذا القول لا يستلزم أن يكون الكلام مخاطبة من الله تعالى لذي القرنين، وإنما يحتمل أن يكون هذا القول من الله لذي القرنين عن طريق نبي ذلك الزمان الذي كان يعيش فيه ذو القرنين، كما قال الله تبارك وتعالى عن بني إسرائيل: وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت. ولم يقل أحد أن هذا القول من الله تبارك وتعالى لبني إسرائيل كان مواجهة من الله لهم، وإنما هذا القول قاله الله تبارك وتعالى لبني إسرائيل عن طريق موسى كليمه ورسوله عليه الصلاة والسلام. ثم إن أعلى ما يمكن أن يقال في قوله تعالى: قلنا يا ذا القرنين، إن لم يكن بواسطة نبي ذلك الزمان فإنه يكون بواسطة الإلهام، ألهمه الله تبارك وتعالى هذا القول. والإلهام لا ينتهض أن يكون دليلا لنبوة من ألهم هذا القول، فإن الله سبحانه وتعالى سمى الإلهام الذي ألهمه أم موسى وحيا، وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه، فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني. فهذا الوحي لم يكن وحي نبوة، وإنما كان وحي إلهام. ومع ذلك لم يقل أحد من الناس إن أم موسى كانت نبية. فالراجح من أقوال المفسرين أن ذا القرنين لم يكن نبيا، ولكن كان ملكا صالحا من أولياء الله الصالحين. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا، وآتيناه من كل شيء يحتاجه لتوطيد ملكه وتثبيت مملكته، آتيناه من كل شيء يحتاجه في المملكة سببا يتبعه لتثبيت ملكه وتثبيت عرشه. وذلك كما قال الهدهد لسليمان عليه السلام عن بلقيس: وأوتيت من كل شيء يحتاجه الملوك لتثبيت مملكتهم وتثبيت عرشهم. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء يحتاجه لتثبيت مملكته وتثبيت ملكه، آتيناه من كل شيء سببا. فالله سبحانه وتعالى تفضل على ذي القرنين بالتمكين في الأرض وبإعطائه من كل شيء يحتاج إليه لذلك سببا، فأتبع سببا. مع أن ذا القرنين كان ملكا إلا أنه لم يقصر في الأخذ بالأسباب، وإنما اغتنم الأسباب التي هيأها الله تبارك وتعالى له وأخذ بها وتوكل على الله سبحانه وتعالى. فالأخذ بالأسباب لا ينافي التوكل على الله عز وجل، ولا يجوز لأحد أن يترك الأخذ بالأسباب المشروعة ويزعم أنه متوكل على الله تبارك وتعالى. فإن سيد الأنبياء محمدا صلى الله عليه وسلم كان سيد المتوكلين، ومع ذلك كان يعد لكل شيء عدته ويأخذ لكل شيء سببه الذي جعله الله تعالى سببا له. فالأخذ بالأسباب واجب، واغتنام الفرص المتاحة أيضا واجب. فإن ذا القرنين
لما هيأ الله له الأسباب أخذ بها